شدينا الولد دفناه، درنا الجنازة، جاو الناس كيعزيو. ديك الساعة مرتي ما تقبلاتش، كنحس بها ما غير تتبكي وغير تتندب وتتغوات، دارت لينا واحد الحالة في هذاك العزو. من بعد وليت كنحس بالمدام عندي كدير شي تصرفات ماشي هي هذيك، بحال ولات انسانه anormale. بعض المرات كتبدا تهرس، بعض المرات كتخرج ما كتدخل حتى الليل، بعض المرات كنكونوا ناعسين حتى كتبدا تقول شي هضره اللي ما هياش لي anormale. واحد النهار وانا ندعى عند الطبيب، جيت عند الطبيب قال لي هذا راه مشكل نفسي، خصك ضروري، حيت كنت ديت عند généraliste، قال لي ضروري خصك تدعى عند طبيب نفسي ولا غيقدر يشخص الحالة. ديت عند طبيب نفسي قال لي صراحة المدام ديالك ما يمكنش نعالجوها، وبحال قال لي غنجيك من الاخر، المدام راه تسطات صافي، ما تقبلاتش ان ولدها يموت وتسطات. انا صدمني بهذيك الهضرة، راجع انا ومرتي للدار وتنفكر تنقول ودابا هاد مرتي تسطات ومازال عندي جوج وليدات اخرين، كي غندير وانا كيخصني نخرج للخدمة وغادي نخليها معاهم. قررت شنو غندير، شديت وليداتي ديتهم عند خالتهم ماماهم اللي مريحه مع جداهم باش يقابلوهم، وانا بقيت مع المدام. صافي كتبان لي السيدة anormale، تنقول شي نهار تقتلني هادي. واحد النهار خرجات ما بقاتش رجعت، الليلة الاولى، الليلة الثانية، الليلة الثالثة، السيدة غبر لها الاثار. حتى واحد النهار تيجيو الناس تيقولوا لي راه لقيناها منتحره، فين لقات راسها لل train. انا لله وانا اليه راجعون.